السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. انا كنت عارف كنت غابر عليكم هذه واحد 3 شهور تقريبا ما كاملاش في الفيسبوك وفي اليوتيوب، ولكن في الانستغرام راني ديما حاضر تما، ديما تنبوستي reels و stories. هذا الفيديو هذا غادي يكون خاص، غادي نجاوب على واحد السؤال كان وصلني في الانستغرام بزاف، واحد ال reel كنت لحتو، نخلي لكم ال lien ديالو هنايا ولا غادي نوريكم واحد المقتطف ديالو هنايا. هذا ال reel هذا كنت درت على tracker اللي داير في هذا الموتور هذا، وشحال من واحد تواصل معايا وقال لي بغى يعرف اينا marque اللي داير. بلاتي ندور هاد الطوموبيل هادي دايرة لي العرقاله، ما كنحملش شي حاجة تضرق عليا الطريق، غنديروه كنشدو اليمين وسير بشوية بيس. كانوا وصلوني بزاف ديال les messages، مال هادو مضاربين عاوتاني، مال هادو، انعس الشيطان اصاحبي، رمضان هذا. كانوا وصلوني بزاف ديال les messages كيسولوني اين GPS tracker داير في هذا الموتور هذا، donc حاولت نجاوب كلشي، واخا راه ما جاوبتش كلشي. هذا باينة فيها يدير شي حواي واي واي، تعطينا باتساع اصاحبي، اش كيدير المسخوط، ترى مريض هذا في السوقان ديالو هذا. شاعل صايم هكا، كنجي نعطيك واحد الكارو، شو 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 على السوقان كيدير، تتبالو هذا تنضرب مع كلشي. اش كيدير مول اودي، ها هو جاي لعندي خويا، عطينا باتساع، سير اخويا سير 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 اخويا سير. هذا يجيبها في راسو هذا. Bon الفيديو هذا غادي نجاوب على هذا السؤال هذا، وغادي نقول يعني ال GPS tracker اللي خاصك تشري، يعني ما غاديش نقول لكم انا la marque باش ما تقولوش لي الاشهار، ولكن غادي نقول لكم شنو هما الخصائص التقنية اللي خاص يكونوا في ال GPS tracker. وهذا الفيديو هذا غادي يكون مهم بالنسبة للناس اللي عندهم الموتور ولا حتى الطوموبيلات ولا الكاميوات. مهم tracker، GPS tracker ضروري خاص يكون عندك في الموتور. شريتي موتور كيف ما بغى يكون الثمن ديالو، سواء 2000 درهم ولا 20 مليون، ضروري يكون فيه GPS tracker، حيت راه لا يعقل انك كتدخل فيسبوك وكتدخل groupe وكتلقى بنادم كيمشي ليه موتور ديال 20 مليون 15 مليون وما قادش اصاحبي تشري ال GPS tracker. المهم راه ما كاينش، ماشي كنتشفاو، ولكن راه ضروري انك تشري GPS tracker. الا ما عندكش GPS tracker في موتورك وكتفرج في هذا الفيديو، سير اخويا شري GPS tracker، وعندك عاوتاني تمشي تشري GPS tracker ديال قشاوش ديال عاشوره، راه هذوك راه ما GPS ما تلعبوا. انا دابا غادي نقول لكم اشنا هما الخصائص اللي خصهم يكونوا في هذا ال GPS tracker. هيا خشى عليكم بهذا ال GPS tracker هذا، غنقول لكم انا tracker بلا ما نبقى نقول لك ال GPS tracker باش تجيني ساهله. ودابا غادي ندوزو شنو هما الخصائص اللي خاصك تاخذ في هذا ال tracker هذا. اول حاجة خص يكون ما كيتبرونشاش مع ال batterie، خص يكون rechargeable. غتقول لي علاش؟ غنقول لك حيت الا خديتي tracker كيتبرونشا مع ال batterie، راه الشفار، انا كندوي على الشفار pro، شنو تيدير؟ اول حاجة فاش كيشفر الموتور كيمشي بلاصة ال batterie كيديكونيكتي كاع الكابلات اللي مبرونشيين مع ال batterie، وديك الساعات راه الا كان عندك tracker مبرونشي مع ال batterie راه غادي يطفى ديك الساعات. وكاين شي وحدين غادي يقولوا لي وراه انا عندي tracker كيتبرونشا مع ال batterie ولا كاع ديكونيكتا ال batterie، راه فيه ال batterie interne ديالو. غادي نقول لك راه الشفار هذا عاوتاني راه ماشي مكلخ، راه غادي يتبع الكابل اللي يجي من ال batterie، غادي يبقى غادي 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 معاه، تيجبدوه غيشدوه غيلوحو. يلاه فاش فادك هاد ال tracker هذا؟ فادك في حتى حاجة. يعني خذ ال tracker يكون rechargeable. بالنسبة la batterie ديالو راه كتكون تقريبا كتشد ما بين شهرين للفوق، يعني شهرين وانت طالع. ثانيا خذ ال tracker اللي فيه الميكرو. فاش تنقول الميكرو يعني فاش كتصوني ليه كتسمع شنو كيطرا في البلاصة فين كاين داك ال tracker. يعني مثلا افترضوا داو ليك موتور، كتعيط كتسمع مثلا دوك الشفاره شنو تيقولوا، طاطاطي طاطاطا. المهم راكم فهمتوا. المهم يكون فيه الميكرو. ثالثا، المهم ما بقاش نقول الثانية الثالثة حيت كنتلف، حيت ما بقيتش عارف شحال فين وصلت. عندي fiche mémoire. Oups ليغا ليغا ليغا، oups ليغا ليغا ليغا. قلنا يكون فيه الميكرو. عاوتاني خذ tracker اللي يكونوا تيعطيوك معاه واحد ال plateforme تتكونيكتا ليها. يعني فاش نقول plateforme يعني سواء كتدخليها من ال PC يعني من الويب، او لا كتكون عندها واحد ال application. هاد ال plateforme هادي شنو تيكون فيها؟ يعني كيكون فيها ال map، كيكونوا فيها des options. هاد des options خاص تاكد واش فيها ال geofence. Geofence المعنى ديالها يعني مثلا افترض انت كتحط موتورك في واحد ال parking، انت كتدخل l'application وكتعزل ما ديرش على اللي كرا مقطع. المهم كتعزل يعني البلاصة، مثلا افترضوا كتحط. كتحط موتور في واحد ال parking، كتعزل مثلا، كتقول الا خرج موطوري مترو على هاد البلاصة ديال ال parking يصيفط لي notification او لي صوني لي في التليفون. donc يكون فيه geofence، يكون فيه عاوتاني ال choc alarme. ال choc alarme اللي هو مثلا الا موتور حركو شي واحد كيصيفط لك عاوتاني notification ولا كيصوني لك في التليفون. وعاوتاني حاجة اخرى، خاص يكون فيه l'historique ديال ال trajet. يعني فاش نقول l'historique ديال ال trajet، نفترضوا مثلا لا قدر الله وتشفر لك موتور، ما كنتيش انت، كنتي مسافر، كيصوني التليفون ما رديتيش البال، داو لك موتور، ديك الساعة انت شنو غادي دير؟ غادي تدخل l'application، غادي تشوف موتورك فين مشى، يعني من البلاصة ديال ال parking مثلا حتى البلاصة فين وقف، يعني تعبين لك حتى الوقت، شحال ديال الوقت وقف مثلا في ديك البلاصه، من بعد déplaça هنا، هو هنا، هو، يعني كتراكي المسار ديال الموتور ديالك فين مشى. وهذا الشيء علاش تنقول لكم انه ال GPS tracker اللي كيكون rechargeable باش مزيان، كتخبيه فين ما بغيتي. بحال دابا انا هذا خبيه في واحد البلاصة اللي ما غاديش تطيح لك على بالك، يعني واخا كاع نقول لك هاك دير موتور وحيديه ال carénage كامل، عريه كامل، ما غاديش تلقاه، صعيب غادي تلقاه، هو غادي ياخذ لك وقت كبير، يعني خصك تعريه كامل باش تلقاه. donc هنايا هادشي باش مزيان تاخذ GPS tracker rechargeable. هو الكلب سير ليه تلماك بسالات، حيت كيغفلوا هاد المساخيط هادو. وقيلا ما نسيت شي حاجه، يعني غادي نديرو ملخص. tracker يكون rechargeable، يعني كتخبي فين ما بغيتي، يكون فيه الميكرو، يكون فيه l'option ديال ال geofence، يكون فيه ال choc alarme، يعني اللي تحرك حركو شي واحد كيصيفط لك اللعيبة notification اللي كيصوني لك، وتكون فيه ال plateforme، soit كتخلص العام soit gratuite، ولا المهم على حسب الشركة شنو دايرة. صافي. هو ال batterie، بالنسبة la batterie خص تكون على الاقل شهرين الفوق، شهرين الفوق. راه هما شنو تيديروا في الاشهار المساخيط، تيقول لك مثلا هاد ال tracker هذا راه كيشد في ال batterie عام، ولكن انت فاش كتشري وتجيبو وتبقى تيستي فيه راه ما كتشدش لك عام، نتايا كتبقى تستعملو. مثلا كتبقى تدخل تشوف موتور كيصيفط لك notification، مثلا مشاش كيطلعوا لك فوق الموتور، تيبقى كل خطره يصيفط لك notification ترن ترن. هنايا ال batterie ما غاديش يضرب لك عام، يضرب لك ديك شهر ولا ما كاملاش كاع. هما راه تيكونوا غالبا تيديروا واحد dièse، اش من dièse، واحد النجمة تيقول لك عام ولكن بال mode stand-by، يعني ما كتدخلش ليه، ما كتدخل ليه ما تلعب، يعني كتحطو صافي غبر عليه نساه. وحاجه اخرى عاوتاني نسيت، ردوا البال على انه واش هاد ال tracker هذا فيه l'option مثلا الا ال batterie وصلت تقريبا واحد 10% ولا 15% واش كيصيفط لك notification ولا لا، حيت كاينين des trackers اللي ما كيصيفطوش لك notification. اما فاش كيصيفط لك هو notification تيقول لك مثلا راه باقي فيه 10%، صافي ديك الساعة انت راه كتجبدو كتشارجي وكتردو عاوتاني بقصق داكشي vite fait vite fait. خذ tracker اللي فيه ال 4G، ما تاخذش ديال 2G او 3G، خذ tracker اللي فيه ال 4G. علاش؟ حيت 2G و 3G دوزتهم ما كيعطيكش ال position exacte فين كاين، يعني ديما كيكون واحد ال différence شويه، يعني مثلا موطوري هنا هو كيعطيك ليه، فهمتي، يعني ما كيعطيكش داكشي لاصق. اما فاش كدير ديال ال 4G، ال 4G كيعطيك اللاصق، يعني كيحط لك البلاصة فين كاين الموتور بالضبط، يعني ما كاين لا ها لا ها. صافي وقيله ما نسيت حتى حاجة، يا ربي ما نساش شي حاجة، يا ربي ما نساش، معايا ما عنديش مع الهضرة، واه عرفتي صهدت. المهم انا راه ما فياش الهضرة بزاف وما تنحملش نهضر وما كنعرفش نهضر، هذا هو المشكل، وما داير لا سكريبت لا حتى حاجة، انا غادي وصافي. قلت نجاوب على هذا السؤال هذا، صافي وقيله هادشي اللي كاين. يلاه تهلاو ليا في ريوسكم وبصحه فطوركم، القضية راه شابكه هنايا كاين الزحام. يلاه peace، ندير لكم peace، ندير لكم بليديه peace، ها اللي مقطعه الفقر والشجاعة.